इंशाअल्लाह दो जहां में अपना बेड़ा पार है। इंशाअल्लाह दो जहां में अपना बेड़ा पार है। हमको तौर सुन्नी आलिमों से प्यार है। हमको तौर सुन्नी आलिमों से प्यार है। इंशाअल्लाह दो जहां में अपना बेड़ा पार है। इंशाअल्लाह दो जहां में अपना बेड़ा पार है। الحمد لله ككرمه، الحمد لله كجوده، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فقد شرفني الله عز وجل بالحضور في هذا المركز الإسلامي الكبير الذي افتتحه فضيلة الشيخ العلامة محمد إلياس عطار القادري الرضوي، الأخ أبو بلال حفظه الله عز وجل. رأيت التعظيم والتبجيل والاحترام من الطلاب للأساتذة الكرام. شاهدت الهدوء الذي يتعامل فيه الطلاب مع موادهم الدراسية. شاهدت المكتبة الفخمة، شاهدت دور النشر التي في هذه المدرسة مهيئة بكامل هيئتها العلمية والحاسوبات التي فيها. شاهدت أعلاما مستقبلة للأمة الإسلامية جلست أمامي.